السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة خلية النحل، وبعتذر عن الفيديو اللي نزل أول مرة لأن في المونتاج كان في سطر ما اتجمعش في الفيديو ونزل الفيديو ناقص سطر من السطور. بعتذر للمرة التانية، والنهاردة إن شاء الله هعيد معاكم الفيديو. وكمان تعويضا عن الفيديو اللي فات هشرحها معاكم ب3 ألوان علشان نشوف إذا كنا حابين نضيف ليها ألوان تانية هنضيفها إزاي. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهارده بيطلق عليها شكل خلية النحل او اسم خلية النحل. في بنات بيقولوا لي مش اسمها خلية النحل، لكن هي بيطلق عليها اسم خلية النحل، ده اللي انا اعرفه. وبتكون بتدينا فعلا شكل خلايا النحل بتكون من الداخل. لكن ايا كان المسمى هي غرزة مميزة جدا وجميلة. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم. بالنسبة لمقاسات كلافر سألتوني قبل كده بتكون 3.75، ما يعادل اللي هي الإبرة الألمونيوم اللي هي 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي غرزتنا النهاردة بعدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية بيكون عدد زوجي يبل الاسم على 2. بسيب مسافة من الخيط عفوا، وبلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة. وبردك الإبر السيليكون يا بنات، السيليكون والألمونيوم بتكون 3.5. هلف الخيط واخرج من الحلقة، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. ابتدي اكون مجموعة سلاسل زوجية. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. اكتفي بهذا القدر، هي مش محتاجين ان احنا نشغلها على عدد سلاسل كتير. لكن طبعا انت عشان تكوني منها بطانية بيبي بتشتغلي عدد السلاسل زوجي على المقاس اللي انت محتاجاه لبطانية البيبي، او مفرش السرير، او شال مستطيل، او تكوني منها كوفية او طاقية نقدر نعمل منها، او بلوزة. اي حاجة تقدري تشتغليها بغرزتنا النهاردة. هي غرزة من الغرز الجميلة، تعملي منها مخدة للصالون، تعملي منها اي حاجة انت حباها. من العدد اللي احنا اشتغلناه بسم الله الرحمن الرحيم بسيب السلسلة الأولى وبروح للسلسلة التانية في الحلقة الخلفية الباك لوب، بدخل أسحب الخيط وأخرج. معايا الحلقة الأساسية والحلقة اللي سحبتها 2، بلف خيط وأخرج من الاتنين بغرزة حشو، وبشتغل السطر الأول كله على كل سلسلة بتقابلني غرزة حشو واحدة. بدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة، حشو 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 كده بيكون معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. طبعا العدد معانا كان 18 سلسلة، احنا بنسيب سلسلة للارتفاع بيكون العدد معانا بيقل طبعا سلسلة، يعني 17 غرزة حشو. السطر التاني برضك بيكون غرزة حشو بشكل طبيعي، برتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية وداخل الفراغ لكل غرزة حشو. زي ما احنا شايفين الفراغ بيكون واضح عندي تحت حرف الفي، بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. 1 2، وبكمل لغاية ما بوصل ل 17 غرزة حشو فوق 17 غرزة حشو. الغرزة 17 بتكون جاية بكيرف مايل زي ما احنا شايفين، ما تنسيش عددها علشان العدد يكون مظبوط معاكي وشغلك يكون مظبوط. كده 17 غرزة فوق 17 غرزة. اشتغلنا السطر الاول والتاني بغرز حشو بشكل الطبيعي اللي احنا عارفين. هرتفع سلسلة بردك بشتغل بغرز الحشو، بس بشتغلها المرة دي بشكل مختلف، وهو ده السطر طبعا اللي ايه ما تجمعش في الفيديو اللي فات. عفوا طبعا سامحوني على كده. اول غرزة بدخل بشتغل فوقيها غرزة بشكل طبيعي فوق حرف الفي للغرزة اللي فوق نفسها. طيب تاني غرزة مش هشتغل في الفراغ التاني، انا صحيح هشتغل في نفس المكان ده بس مش من تحت حرف الفي للغرزة اللي فوق دي ولا اللي تحتها. شايفين الحلقة اللي هي بتاعت الغرزة رقم 2؟ انا عندي الحلقة للغرزة الاولى اهي، والحلقة التانية اهي. بنزل بقى من تحت الحلقة التانية دي اللي كانت ناقصة عندي ما اشتغلتش فيها. انا كنت بشتغل في الحلقة الخلفية، لا هدخل هنا في الغرزة دي في الحلقة دي واخد معاها كمان المطب اللي في الخلف. هنزل هنا من تحت المكان الفراغ رقم 2 ومن ورا اسحب الخيط واخرج بالشكل ده واشتغل غرزتي. بشد الخيط لغاية طبعا الارتفاع اللي انا واقفة عنده. معايا الحلقتين بلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين. طبعا الغرزة رقم 2 انا هنا اشتغلت في رقم 1.
أكد بس هي رقم 2 بدايتها فين. رقم 2 اللي وراها ما بشتغلش فيها، بروح لرقم 3 بشتغل عليها غرزة عادية. هرجع تاني بردك اكرر، انا دي الغرزة اللي اشتغلت فيها، بسيب اللي بعدها واروح للي بعدها، انزل في الفراغ اللي تحت خالص واسحب الخيط بتاعي وارتفع لفوق واشتغل الغرزة بتاعتي. الغرزة اللي تحتهم ما بشتغلهاش. تمام يا بنات؟ هروح للي بعدها اشتغلها، يعني اللي وراها دي مش هشتغل فيها لان انا كده كده اشتغلت فوق الفراغ ده خلاص مرة. حشو عادية، خلاص يبتدي شغل خلاص يتظبط بالشكل ده. حشو عادية، والغرزة اللي بعدها 1 2 وبنزل في الفراغ اللي تحتها اهو اشتغل الحشو بتاعتي. حشو نعتبر ان هي حشو ايه، ساقطة. بسيب الفراغ اللي هنا فوق لان انا كده كده اشتغلت فوقيه بس من تحت. حشو عادي فوق في الفراغ اللي فوق، مرة في الفراغ اللي فوق مرة في الفراغ اللي تحت. الغرزة اللي بعدها اهي بنزل تحتها بنزل تحتها لغاية ما بوصل لنهاية السطر. حشو فوق وحشو في الفراغ الاول اللي هو كان عندي السطر الاول هو نفس مكان السلاسل اللي ابتديت منه لغاية ما بوصل لنهاية السطر بالشكل دوت. ده بيديني شكل حرف الفي. شايفين حرف الفي ده اهو؟ ده بيكون بداية تكويني لغرزتي، وبكمل بقى لغاية نهاية السطر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي غرزة ممتدة، عفوا غرزة ساقطة، وغرزة حشو عادية بالشكل دوت. السطر ده رقم 3 بنكون فيه شكل حرف الفي دوت اللي بنبتدي بعد كده نشتغل فيه في السطر اللي جاي. هرتفع سلسلة لف شغل الناحية التانية، وطبعا حرف الفي بيتكون متكون عندي من الجهتين. برتفع سلسلة، اول فراغ بشتغل فيه حشو، تاني فراغ بشتغل فيه حشو عادية. بعد كده الفراغ رقم 3 مش هشتغل من فوق بردك، لا هشتغل فين؟ شايفين انا عندي هنا حرف في وحرف في. الضلع الاول ماليش علاقة بيه، الضلع التاني ببتدي اسحبه بالشكل ده وادخل كمان تحت الضلع الاول من حرف الفي اللي على جهة اليسار. اخدت من هنا اخر ضلع ومن هنا اول ضلع، هسحب الخيط واخرج من تحت الاتنين، يبقى عندي الحلقتين فوق، بلف الخيط واخرج منه كده. بكون طبعا الغرزة دي انا اشتغلت فوقيها بس من تحت هنا من عند الضلعين دول. الغرزة اللي بعدها بصوا دي انا ما اشتغلتش ايه من فوق هنا، اشتغلت من تحت هنا. دي اللي بعدها ابتدي اشغل غرزة حشو عادية، ارجع هلاقي هنا الغرزة دي هيكون نهاية الضلع هنا اللي احنا طبعا بصوا احنا خدنا الضلع الاول، هنا الضلع التاني باخد التاني مع الاول من الغرزة الشكل حرف الفي اللي بعدها، اشتغل من فوقيهم هما الاتنين غرزة الحشو. بالتالي المكان اللي هو فيه غرزة الحشو نفسها اللي ورا هنا ماليش علاقة بيه، بروح للفراغ اللي بعده واشغل غرزة حشو عادية زي ما احنا شايفين. بصوا تبتدي الاماكن معايا تتجمع وتديني شكل ايه، هاني كامب اللي هو طبعا خلية النحل. الغرزة دي مش بشتغل من فوق، هننزل بقى نشتغل على الضلعين الاول الاخير من هنا والاول من هنا، اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة الحشو. حشو عادية في الغرزة اللي بعدها. بص الاقي عندي هنا الضلع دوت والضلع دوت، بسيب الغرزة اللي وراهم واشتغلهم من تحت هنا الحشو. حشو عادي وحشو على الضلعين اللي عندي الاخير والاول من حرف الفي اللي عندي تحت. الغرزة طبعا اللي تحت اللي ورا اللي انا اشتغلتها دي اهي مش بشتغلها، بروح اشتغل في اللي وراها غرزة حشو عادية وبكمل هنا. الغرزة دي طبعا ما بشتغلهاش من هنا، بشتغلها منين؟ من الحلقة دي، من الحلقة الاولى من الحرف الفي اللي بعده. حشو عادي، بناخد حرف ضلع الحرف الفي اللي على اليسار مع ضلع حرف الفي اللي على اليمين في المجموعة التانية اهي، اشتغل عليها بشكل طبيعي. اتبقالي 2 حشو زي ما اشتغلت ايه بداية السطر، 2 حشو بردك بختم ب2 حشو زي ما احنا شايفين. ده بيكون ظهر الشغل وده بيكون عندي وش الشغل زي ما احنا شايفين. نبتدي نشتغل الغرزة الأخيرة بشكل طبيعي. السطر اللي جاي برتفع سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب هبتدي تاني اشتغل بشكل حرف الفي، يعني سطر بشتغل بشكل حرف الفي وسطر بجمع ايه الاضلاع مع بعض. اول غرزة المرة دي هبتدي ايه بدل ما هشتغلها هنا غرزة حشو عادية، هبتدي انزل اشتغلها. هعد انا عندي هنا 1 2 هنزل في الفراغ رقم 3، اسحب الخيط
وارتفع بالشكل دوت واشتغل غرزة الحشو بتاعتي. الغرزة اللي بعدها، احنا طبعا اللي قدامها دي اللي وراها دي مش بشتغل، اللي بعدها حشو عادية. بعد كده هبتدي اشتغل في الفراغات دي اهي، شايفين ما بين كل حرف في وفي في تحت عندي هنا بشتغل هنا. الغرزة دي مكانها اهو، بعد بعدها 1 2. ببتدي انا عندي هنا السطر الاول ما بشتغلش فيه، السطر التاني ما بشتغلش فيه، السطر التالت هو اللي ببتدي اشتغل فيه. لما بدخل في السطر التالت هتبصوا تلاقوا عندي هنا من الخلف، شايفين الضلعين اللي انا كنت بجمعهم مع بعض، انا دخلت هنا في منتصفهم. ببتدي اشتغل بقى الغرزة الساقطة بتاعتي، غرزة حشو، وببتدي اشتغل. هو خلاص الفراغات عندي من غير ما اعد واضح وباين عندي في المنتصف هنا. بدخل في منتصف رقم التمانية ده اهو، 8 8 8. في كل مرة بدخل في منتصف التمانية او حرف الفي. حشو عادية هنا بنزل اهو، هتلاقوها ما بين حرف الفي ده وحرف الفي ده في النص. ولما بدخل من الخلف هلاقي نفسي ايه في منتصف الشكل بتاعه. حشو، طبعا اللي خلفها على طول ما بشتغلهاش، لكن اللي بعدها بشتغل حشو عادي. حشو ساقطة، حشو عادي، حشو ساقطة. وطبعا زي ما احنا شايفين غرزة سميكة، يعني بتدي دفع حلو جدا. لو هتعملي منها بطانية بيبي هتكون في منتهى الجمال، او مفرش سرير. حشو عادية، حشو ساقطة، حشو عادي، حشو ساقطة، حشو عادي. وزي ما ابتديت بغرزة ساقطة برضك بختم بغرزة ساقطة. السطر الجاي برتفع سلسلة، وكل سطر برتفع سلسلة واحدة بس يا بنات. بصوا الشكل معايا طبعا بيبتدي يبان اكتر ويوضح. ابتدي السطر دوت مفروض ان انا بشتغل غرزة حشو واحدة في البداية، وبعد كده هلاقي عندي حرف الفي اهو، ده الضلع التاني. الضلع الاول اهو باخد الغرزة دي مش هشتغلها بقى من فوق، باخد حرف الفي ده من هنا، وباخد حرف الضلع الاول من حرف الفي التاني واشتغل غرزة الحشو ايه بتاعتي. الغرزة اللي بعدها حشو عادية. الغرزة اللي بعدها باخد الضلع المتبقي عندي من هنا والضلع الاول من الجهة التانية واشغل غرزة الحشو. حشو عادي، الضلع الاخير والضلع الاول من اللي بعده واشغل ليهم غرزة الحشو وحشو عادي في تحت حرف الفي بشكل طبيعي. بصوا بقى شكل الخلية او الشكل اللي هو بيدينا شكل المكعبات الصغيرة دي، يكون شكل جميل جدا. الضلعين واشغل من فوقيهم غرزة الحشو. حشو عادي، اخد الضلعين، حشو عادي، واخد الضلعين، حشو، نسحب من تحت الضلعين الحشو اللي بعدها، حشو، هسحب من تحت الضلعين الغرزة اللي بعدها. اخر غرزة عندي بتكون غرزة حشو، ببتدي اغير للون الجديد، ادخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين زي ما احنا شايفين. ابتدي اجيب لون تاني، بنجيب اللون التاني واحنا لسه معانا الحلقتين. بلف الخيط بقى الجديد حلقة على الهواء واقفل عقد بداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الباقيين عندي ايه على الابرة. ابتدي ارتفع سلسلة واللي في شغل الناحية التانية. هاخد طرف الخيط ده معايا هنا اهو في ظهر حرف الفي وابتدي اشتغل. اللون الاورنج بسيبه هنا وببتدي ارجع، ولو محتاجة اسحبه للجهة التانية بسحبه زي ما انا سحبه اللون الاخضر ده. بدخل فوق اول غرزة بشغل غرزة حشو، ببتدي تاني بقى اكرر. فاكرين السطر اللي هو رقم 2 الرقم 3 بداية تكوين الشكل عندي، السطر رقم 3 ببتدي هو اللي اكرره دلوقتي. غرزة حشو بعد كده غرزة ساقطة. بصوا بعد 1 عندي هنا 1 2، وهنا الفراغ ده اللي في المنتصف ما بين، شايفين بقى اللي هي حرف الفي ده وحرف الفي ده في المنتصف هنا. ببتدي ادخل، ولما بدخل بلاقي نفسي فين يا بنات؟ شايفين شكل التمانية اهو؟ بدخل بلاقي نفسي في المنتصف عنده واشغل غرزة حشو ساقطة.
غرزة حشو عادية وغرزة ساقطة. هتبصوا تلاقوا نفسكم الفراغ واضح جدا اهو يا بنات، هنا بيكون داخل شكل التمانية دي في منتصف الضلعين. اسحب غرزة الحشو الساقطة، حشو عادية وحشو ساقطة، حشو عادي. خيط البداية طبعا بنخفيه خالص معانا، حشو ساقطة. بتكون على فكرة بتدي نتيجة حلوة قوي بالالوان الكتير، يعني مش شرط ان احنا نشتغلها بلون واحد، بتكون حلوة ومميزة في اكتر من لون برضه. حشو عادية ساقطة، عادية عادية، يعني بشتغلها تحت حرف الفي اللي فوق ده. اما دلوقتي الساقطة بسيب فوق وتحتها وبنزل السطر اللي هو يعتبر تالت سطر تحت عندي، وابتدي اشتغل ايه غرزة ساقطة. اخر غرزة عندي بتبقى غرزة حشو عادية بالشكل ده. كده خلاص حصل عندي تداخل في الالوان. بصوا يا بنات، وش ده يعني ظهر الشغل هيدينا شكل حرف الفي بس، الشكل ده اللي هي الغرزة الساقطة بس، ده شكلها. اما الوش اللي احنا طبعا وش الشغل الطبيعي بتاعنا بيدينا شكل خلية النحل او شكل الخلية ده اللي احنا شايفينه، هيبان معانا مع لون الفستق ده اكتر. هبتدي اشتغل هنا بقى حشو حشو. ببتدي اكرر بقى السطور اللي تحت عندي حشو حشو. بعد كده باخد بصوا اللي هي رقم 3 مش هشتغلها من فوق، هاجي انا عندي هنا 7 و7 في وفي، بسيب الضلع الاول بروح للضلع التاني اسحب من تحته كده واخد الضلع الاول من الحرف الفي اللي بعده، انزل من تحتهم اسحب الخيط واخرج معايا الحلقتين فوق، الف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. الغرزة اللي وراهم ما بشتغلهاش، اللي بعدها حشو عادية. بعد كده بنزل اللي بعدهم من تحت ايه الضلعين اليمين اليسار واليمين هنا حشو عادي. وبعد كده من تحت الضلعين بنشتغل شكل الخلية، حشو عادي، ننزل من تحت الضلعين بالشكل ده، حشو عادي من تحت الضلعين، حشو، ناخد الضلعين، حشو والضلعين. بقالك زي ما ابتديتي بغرزتين حشو عاديين بتختمي بغرزتين حشو بردك عاديين زي ما انت شايفه. بصوا بقى هيبتدي طبعا الشكل يتداخل معايا ويبان اكتر. ارتفاع سلسلة واللي في شغل الناحية التانية بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وهبتدي اكرر شغلي زي ما احنا ايه عارفين ان البداية بتاعتي هنا دلوقتي هتكون غرزة ساقطة. بعد 1 2 ما بشتغلش فيهم، بنزل في رقم 3 تكون عندي هنا في المكان ده وبسحب غرزة حشو ايه ساقطة. اول فراغ طبعا احنا ايه مش هنشتغل فوقيه تاني، دي اول فراغ بروح لتاني فراغ حشو عادية. وبعد كده هي اهي بصوا المكان 1 2 بنزل للفراغ اللي بيكون في منتصف التمانية. بصوا هنا بقى باينة، يعني انا هنا في منتصف المكان ده عندي ضلع هنا وضلع هنا، ببتدي هو ده بقى اللي اشتغل في ايه الغرزة الساقطة بتاعتي، غرزة عادية. وهنا بشتغل طبعا غرزة ساقطة بتكون في منتصف رقم التمانية ده، وهكذا بفضل بقى اكرر زي ما احنا شايفين كل السطور اللي فاتت بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض. هشتغل انا مجموعة يعني اكمل كمان مجموعة سطور وارجع لكم نشوف شكل الغرزة بتاعتنا ايه مع بعض. لكن بالنسبة لكم خلاص بالنسبة للشرح شرحنا كل حاجة خاصة بغرزتنا النهاردة. هكمل وارجع لكم تشوفوا شكل الغرزة معايا ايه في النهاية. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلنا بمجموعة الالوان اللي اشتغلنا بيها زي ما احنا شايفين بنفس الخطوات اللي اشتغلناها. دي بتكون نتيجة غرزتنا النهاردة غرزة خلية النحل، او زي ما انتوا حابين تسموها للبنات اللي بيقولوا ان هي مش اسمها غرزة خلية النحل بس هي اسمها غرزة خلية النحل على فكرة. بيكون ده طبعا شكل ظهر الغرزة
وبيكون ده وش الغرزة، وهي بيشبهوها بخلية النحل لان زي ما احنا شايفين بيكون فيها خلايا داخل ايه الشغل زي ما احنا شايفين، كأنها او تعتبر غرزة من الغرز 3D البارزة. بيكون ليها وش واحد، الوش التاني بيكون ده شكله. تقدري تكوني منها اكتر من شغل، يعني تقدري تكوني منها ملابس، تكوني منها مفروشات، كوفية، شال مستطيل، طاقية، تعملي منها شنطة، تعملي منها حذاء، تقدري تكوني منها اي حاجة انت حابة. دي كانت غرزتنا النهاردة، وبعتذر عن الفيديو الاول اللي كان نازل فيه حاجة ناقصة، واتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسهل امره. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.